السلام عليكم، شوبي ديزاد كالعادة معكم. مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن، الناس اللي راهم معانا، الناس اللي راهم يشاهدوا فينا، نقول لهم صحيتوا حمال ديكم وغاشي هذيك الناس اللي هنايا والناس اللي في الغربة فانيك، مرحبا بكم. واليوم جينا نتكلموا على المقابلة تاع مع ليبيا، مقابله اللي نتمناو ان شاء الله بربي رد الاعتبار الكره الجزائرية. خاطش علاه كانوا بكري ناس يهضروا لك 6 سنين ولا 7 وما يهضروا، لاعب محلي، لاعب عنده كلمة، لاعب يجم يقول كلمة، لاعب منا لاعب منا. شفنا فضائح تاع رئيس اتحادية، شفنا فضائح في كيفاش يبعدوا لنا حكام، شفنا كيفاش بزاف صوالح، بزاف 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 صوالح، شفنا فضائح. وشفنا هذا رئيس النادي، رئيس نادي اتحاد بارادو، نائب رئيس، ما نقولوش رئيس اتحادية الجزائرية، عيب. خاطش بنادم كيما هذا باش يكذب ال football تاع الجزائر عيب. هاوي، رئيس هاوي، مشروع تاع هوات اللي جابه ذاك ماجر، مشروع تاع هوات، لا مبالاة، vacances في بورتغال، ما على بالهمش كاع شكاين. يهضروا ضرب مستشار ما يجيش يوقف في وقت الشدة مع ذا الرئيس الهاوي مسكين اللي ما يعرف والو، ما راه عارف والو، لا ما عرف لا من قدام لا من راولي، ما كان والو، كلش مهمل. تدريبات شنا كيفاش، تدريبات مملة، الناس خاسرة في ال début، بسم الله راهي رايحة خاسرة، ما كان والو. ليبيا اللي كنا نقارعوا باش الصحافة يخرجوا يهضروا الحقيقة، صحافة فانيك كيسموهم الصحافة فانيك راحوا vacances. وين راكم باش تكلموا؟ جيتوا تكلموا بالحقيقة. نبغوكم ناس تتكلموا، ميجوا تهضروا، هضروا لنا بالحقيقة، ما تكذبوش علينا، مشي تنفضحوا حقائق نهار دارتهم. انا هذيك تاع اللعابه تاع بارادو اللي لعبوا مع دوك الشيرات، هدرت راه في 5 ايام تاشتوا باللي انا على بالنا تبعوا الراي العام في الفيسبوك، حنا على بالنا في تاع التواصل هذيك تبعوها بزاف، صرتوا الراي العام كيفاش نخلعوا باش طفله تلعب مع طفل. حنا مش راهم يمشوا في رحبه، بصح شتي التحضيرات لازم يكونوا مع الرجالة، النساء يكونوا مع. غدوه ان شاء الله ماجر قال لك لازم الاحتكاك مع les Africains، راكم دايرين احتكاك مع النساء. joueur اللي حضر مع شيره هذا كي غادي يخرج joueur، كي غادي يروح يلعب في l'Afrique، كي غادي يلعب في ال championnat هنايا، تسمى تجيب له النساء يدخلوهم في الشيره في الاخرى. حنا اليوم نتكلموا على ليبيا. ليبيا شنا المدرب كيفاش قال لك راني نادم mais كذبت المحليين، تما انت كذبت على جال الاموال، انت غلطوك، انت كوشت. شوف وين بنادم يكشف روحه. دروك نهضروا، نجو نهضروا الصح. شوف الكراس والادارة كيفاش، الكراس نقولوا باللي كشف الادارة. علاه كشف الادارة؟ خاطش علاه غلطوه، قالوا له هو ما شاف جواره، ما عاين جواره ما والو، جابوا له جواره قالوا له هذو مخيرين في الجزائر، هذو اللي غادي يدوك ال coupe du monde، ماشي يدوك l'Afrique، ماشي يدوك تلعب في l'Afrique، قالوا له هذا اللي قادر تلعب بهم coupe d'Europe، coupe du monde قادر. خاطش غلطوه، خاطش هو ما شافش، بالكذب قال لهم انا اللي خيط جواره، وحنا نعرفوا باللي ما يعرف حتى joueur. جابوا له جواره قالوا له هذو يلعبوا à la fin، mais شاف المستوى تاعهم، عرف الحقيقة شتايا، لا عرف كلش. دروك mais عرف الحقيقة قال لهم راني نادم mais كذبت المحليين. عرف ال journal قال لهم راني نادم mais كذبت المحليين، يعني باللي هاد اللعابه هو ما يعرفهمش كاع، وهو ما عيط لهمش كاع، هو la liste كاع ما حضرش فيها. وقلنا لكم باللي نهار اللي داروا la liste هو كان في الجزر كناري يدير في ال vacances تاعو، قلناها لكم وحنا كانوا عندنا معلومات. وان شاء الله بربي نجيبوا لكم التصاوير، رانا غادي نجيبوا لكم التصاوير تاع الصح ماشي تاع كذب، خاطر رانا نواجهوا فيكم بالادلة. وكاين اللي ماشي باغي يامن، كاين اللي ماشي باغي يامن، خلي هذاك يحوس عليه الفساد، هذاك عاجبهم الفساد، خليهم في الفساد تاعهم، وحنا رانا نجيبوا لكم وما غاديش نسكتوا عليكم حتى يظهر الحق، حتى يظهر الحق باش نسكتوا. والله مازال ما بانش الحق، والله ما نسكتها. خاطر علاه فسدتونا المنظومة الكروية، بهدلتونا كلش درتوه، خاطر انتوما ما تسواوش باش تحملوا الفريق الوطني في قلوبكم. انتوما حملتوا الشكاره، جيتوا بيت ترفدوا الشكاره، ماشي بيت ترفدوا البطولة الجزائرية، جيتوا بيت ترفدوا الشكاره وتروحوا. بصح هذيك الشكاره خلاوها ناس امناء همالا، عاودوا ردوا ناس امناء. قال لك عضت السبع ولا عضت الضبع؟ انا غير عضني السبع وما يعضنيش الضبع. هذه هي. سيدي موسى كانوا ساكنينها غير سبوعه، دروك راهم ساكنينها غير ضبوعه. هذه هي. وتحيا الجزائر، تحيا الجزائر، وان شاء الله بربي يشوفوا مقابله، شوفوا مقابله، خاطر علاه نعرف كيما اليوم غادي الريال بارسا، لا يتفرجوا فيكم، يتفرجوا فيكم ثلاث مناصرين وهما بوحنيكه، ماجر وبالشيخ. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر.